السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هندرس مع بعض النهاردة أسس إجراء لحام الأوكسي استيلين. في بعض التعريفات الأساسية كده يا شباب، زي البركة المنصهرة أو بؤرة اللحام. إيه هي البركة المنصهرة أو بؤرة اللحام؟ البركة المنصهرة دي يا شباب اللي هو تركيز بوري اللحام أو المشعل على معدن الأساس وسلك اللحام، فبيحصل انصهار الاتنين مع بعض، فهي دي بتسمى بؤرة اللحام. ده يا شباب بيتم عن تركيز حرارة اللهب في المعدن الأساس والسلك مع بعض، وبيتم انصهارهم ويحصل البركة المنصهرة. عندي يا شباب درزة اللحام. ايه هي درزة اللحام؟ درزة اللحام اللي هو تراكم، اللي هو قطرات الانصهار دي يا شباب بعد ما تكون بركة منصهرة بيحصل تجميد ليها، فدي بتسمى درزة لحام. زي ما احنا شايفين في الشكل اللي قدامنا ده مجموعة درزات لحام مع بعضها. خط اللحام بيبقى هو عبارة عن درزات لحام زي كده متراكمة مع بعضها، بس بطريقة منتظمة، وبيكون متماسكة مع بعضها زي الشكل اللي احنا شايفينه تحت ده كده يا شباب. عندي يا شباب زوايا اللحام. في عندي زاوية المشعل اللي احنا شايفينها دي بتبقى الزاوية المحصورة بين رأس اللحام والمحور الطولي لخط اللحام. تاني حاجة زاوية السلك اللي هي دي يا شباب، دي تبقى الزاوية المحصورة ما بين السلك والمحور الطولي لخط اللحام. في عندي الزاوية التالتة اللي هي زاوية اللحام، ودي بتختلف على حسب وضع اللحام او نوع الوصلة. هنا يا شباب عندي سرعة المشعل او البوري في خط اللحام. هنا كده في الشكل ده كده بيبقى السرعة متناسبة ومظبوطة مع السلك ومع بوري اللحام، سرعة منتظمة، تلاقي فيه اندماج في خط اللحام ومتناسق مع بعضه. انما هنا كده خط اللحام البوري كان بطيء. طب ايه اللي حصل؟ بيحصل فجوات في خط اللحام زي ما احنا شايفين بالطريقة دي كده، وبيحصل زي تقوب المعدن نفسه، بيحصل فيه تقوب من كتر سخونة الحرارة، وانها بطيئة في المكان فبتتقب الصاج. طيب هنا كده ده كده اسمه انتقال سريع. الانتقال السريع ده يا شباب بيحصل تقطعات في خط اللحام وغير مندمج مع بعضه. زاوية اللحام يا شباب هي الزاوية اللي هي بتبقى محصورة عند طرف اللهب الأول والبركة المنصهرة اللي احنا شايفينها دي يا شباب. طبعا ما يقلش المسافة ما بين الاتنين عن 2 ملي و4 من 10. طبعا بتحكم فيها عن طريق ان انا برفع البوري لفوق شوية، او بينخفض البوري اللي هي رأس اللحام دي الى اسفل. بتحكم فيها عن طريق الضغط ده. لازم بيكون في مسافة منتظمة على حسب نوع المعدن. نوع المعدن اللي بيحدد اذا كان بوري اللحام هيبقى قريب منه او بعيد عنه. طيب لو بعد اكتر من اللازم هيبقى في صعوبة في عمل البركة المنصهرة، ويبقى في تشتت في درجات الحرارة. طيب لو قرب اكتر ايه اللي بيحصل؟ في ارتداد للهب اللي بيبقى موجود
ارتداد للعكس، وبوري اللحام بيحصل درجة الحرارة بتعلى فيه جامد. في معدن المنصهر بتاع البركة المنصهرة بيسد الفجوات اللي بيطلع منها الغاز. بيحصل فرقعة في اللحام واحنا شغالين كده يا شباب. ده في حالة ان البركة المنصهرة قريبة من بوري اللحام. وهنا ده الجدول ده يا شباب بيحدد لي سمك المعدن، وطبعا مقاس بتاع رأس اللحام، وقطر السلك اللي هيشتغل بيه، والضغط بتاع الاكسجين والاستيلين. والجدول التاني اللي قدامنا ده يا شباب ده بيحدد نوع المعدن ونوع السلك اللي هلحم بيه، وطبعا نوع اللهب اللي المفروض هظبطه علشان يلحم نوع المعدن اللي موجود عندي. وطبعا بيحدد اذا كان فيه مساعد صهر او لا. في عندي يا شباب بعض الاخطاء اللي بيتم اصلاحها، برضو هنشوف بيتم ازاي. اول مشكلة يا شباب بتحصل اللي هي زي الفرقعة. الفرقعة دي بيبقى فيه صفارة كده بتبقى واضحة في البوري، بيحصل فرقعة وفي صفارة بتطلع كده منه. ده السبب ايه؟ ده بيبقى عايز تنظيف للبوري نفسه بتاع اللحام. بجيب الإبرة بتاع بنضف بيها البوري بتاع اللحام أو رأس المشعل، ونضف بيها البوري. ده اللي بيخلي الفرقعة اللي فيها الصفارة دي تروح. طيب تاني حاجة بيقولك البوري مش شغال او المشعل ده مش شغال. ده ايه السبب بتاعه؟ السبب بتاعه ان مفيش غاز طالع، المحبس مقفول او المحبس مفتوح سنة بسيطة، في غاز بس بسيط. طيب هنصلح ده ازاي؟ قالك هتفتح المحبس شوية بحيث ان كمية الغاز تطلع وتشتغل. طيب بعد كده بيقولك غمس المخروط الاول في المعدن. ايه اللي هيحصل من كده في المشكلة دي؟ اللي هيحصل ان في فرقعة والبوري هيطفي. طيب ده اظبطه ازاي ولا اصلحه ازاي؟ قالك بتخلي في مسافة ما بين البركة المنصهرة والمخروط الاول من لهب البوري. طيب في غاز بيطلع من حوالين رأس اللحام او الغرفة بتاع الخلط. ده اصلحه ازاي؟ قالك هتمسك المفتاح اللي هو متعدد ده، وهتقرط بيه الوصلات وتراجع الربط بتاعها. طيب لو البوري عندي بيسخن اكتر من اللازم، ده كده ايه؟ قالك ان النوعية بتاع البوري دي نوعية رديئة، او اللحام عندي البوري صغير والشغل عندي فيه مساحات كبيرة ومش مش مجازي معايا يعني. طب الحل ايه؟ قالك الحل انك يا تبدل البوري ده، يا الا تعمله تبريد كل شوية وانت شغال. بعد كده يا شباب بيبقى عندي لهب لحام الاوكسيستيلين. اللهب ده يا شباب بتاع لحام الاوكسي استيلين درجات الحرارة فيه متغيرة مش منتظمة. بيبقى في عندي هنا ده المخروط الاول اللي هو الابيض اللي احنا شايفينه ده، وده هنا كده المخروط التاني، وهنا ده الشكل الاكبر ده اللي هو المخروط التالت. هنشوفهم بالتفصيل مع بعضنا دلوقتي يا شباب. اول حاجة المخروط الاول. المخروط الاول ده بيقولك بيبقى اسمه سن اللهب، بيبقى المخروط الابيض والشكل بتاعه بيبقى عامل زي السن بتاع القلم. اللون بيبقى ابيض مايل الى اللون السحاب الازرق كده. درجة الحرارة في المخروط ده يا شباب بتبدأ من 0 الى 1207
وسبعين. طبعا المخروط الاول ده اللي انا بظبط بيه المسافة ما بين الشغلة واللهب الموجود في بوري اللحام. المسافة يا شباب ما بين اللهب المخروط الاول وبوري اللحام بتبقى في حدود 3 ملي 4 ملي بالكتير قوي، علشان اقدر احصل على البركة المنصهرة. طبعا عندي المخروط التاني. المخروط التاني ده يا شباب اللي هو بيتسمى منطقة اللحام، لان هو ده اللي بيتم صهر المعدن بيه. درجة الحرارة فيها يا شباب بتوصل ل2427. في منه انواع اللي هو لهب متعادل ومؤكسد ومكربن. بعد كده يا شباب النوع اللي هو التالت اللي احنا شايفينه ده كده يا شباب، ده النوع التالت. النوع التالت ده يا شباب درجة الحرارة فيه بتبقى 2177، وده اكبر لهب موجود. ده بيستخدم ان انا بعزل بيه منطقة اللحام عن الغلاف الجوي. وبيتم تسخين المعدن بيه قبل اللحام. مع المعدن بيتم التسخين بالمخروط التالت ده قبل ما ابدأ عملية اللحام. بعد كده يا شباب عندي انواع لهب الاكسستيلين. في عندي 3 انواع للهب زي ما قلنا. اللهب المتعادل، المتعادل ده اللي هو نسبة الاستيلين ونسبة الاكسجين بتكون قد بعضهم بنسبة 1:1 يا شباب. ده بيستخدم في كل اللحامات زي الفولاذ والصاج الاسود والمجلفن والنحاس والزهر. تاني نوع يا شباب اللي هو المؤكسد. المؤكسد ده يا شباب نسبة الاكسجين اعلى من نسبة الاستيلين. ده بيستعمل في لحامات النحاس والبرونز. النوع الثالث اللي هو المكربن، ده نسبة الاستيلين فيه بتكون اكبر من الاكسجين. نسبة الاستيلين بتكون اكبر من الاكسجين، وبيستخدم في لحام الالومنيوم. ودي صورة يا شباب للحظة اشعال اللهب. وطبعا اللهب المكربن بالشكل ده، وده المتعادل، وده المؤكسد. عندي يا شباب اللحام بالصهر. اللحام بالصهر ده يا شباب ان بيتم عندي صهر المعدن الاساسي اللي هو الشغلة ومعدن الملء اللي هو سلك اللحام، واندماج الاتنين مع بعض عن طريق الحرارة. في عندي السبيكة. السبيكة دي يا شباب اللي هو بتبقى خليط ما بين معدنين مع بعض، او معدن ومعدن تاني مختلف على حسب الخليط اللي هيتم. وفي عندي اللحام بالسبائك اللي هي الصهيرة دي اللي هي المونة. ده بيتم اللحام فيه عن طريق لو عندي مثلا قطعتين بجيب لحام المونة ده هو اللي بينصهر ومن غير انصهار المعدن الاساسي. لحام المونة ده معدن الملء هو اللي بينصهر، والمعدن الاساسي ما بينصهرش. وبيتم اللحام عن طريق معدن الملء بينساب ما بين القطعتين. ده الميزة بتاعته يا شباب ان درجة حرارة معدن الملء بتكون اقل من درجة انصهار المعدن الاساسي. لحام الاكسستيلين بالسبائك الصلبة ده شباب ده بيشبه لحام الاكسستيلين وبيشبه لحام المونة، بس ده بيتم عن طريق لحام القطعتين، والمعدن ما بينسبش ما بين القطعتين. طبعا لحام الاكسستيلين بالسبائك الصلدة ده يا شباب بيستخدم يعني في لحام الصاج المجلفن. بيقل التشوه بتاع قطعة
العمل علشان حكاية التسخين اللي بتحصل زي الاوكسي استيلين. وطبعا يا شباب الجدول اللي قدامنا ده بيوضح الفرق ما بين لحام الاوكسي استيلين ولحام السبائك الصلدة ولحام الصهر اللي هي الصهيرة اللي هي المونة. في عندي لحام مواسير النحاس الاصفر عن طريق لحام المونة، اللي هي مواسير التكييف، مواسير التلاجات. ده بيتم لحامها عن طريق سلك فضة. سلك الفضة ده يا شباب درجة الحرارة بتبقى من 610 ل 700 درجة. وطبعا المواسير النحاس بتبقى درجة الانصهار بتاعها 1084. وبكده يا شباب هيكون وصلنا لآخر درس النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.